انا معكم سعيد من فاس، مدينة فاس. هي هذيك اخوتي، انا دخلت للسبسه، دخلنا ب 15 بينا سيمانه قبل من سيمانه ونص قبل ما يفسحوا الحوت. دخلنا تماك. المهم انا دابا راني مضرب بالقرطاس. هي هذيك دخلنا تماك. المهم النوبة الاولى قبل ما تفسح سبسه لحقنا الناس لا عمرها سلاح، عطاونا ناكلو، عطاونا اي حاجه. حنا مشينا على البحر، حنا مشينا على الريفير 14 كيلومتر، 10 سوايع مشينا. هي هذيك مشينا تماك، مشينا في واحد الحومه، اخطر حومه من سويسرا لي اخطر حومه تماك في البرينسيبي، كيبيعوا فيها اي حاجة المخدرات، كيبيعوها تما، عندهم السلاح، عندهم اي حاجه. باش مشينا تماك، هي هذيك انا ما عرفتش لا حومه لا خايبة لا حتى حاجه، ما عرفتش، حنا غير غاديين على الله. مشينا جلسنا فيها مع 4 العشيه، كيبقى لنا هادشي هذا. جلس فينا في واحد الفئة تما كامله، كيبانو غير عينين، كانوا غير وعندهم واحد الساكوشه دايرين فيهم القنبول، دايرين فيهم قنبول الدموع، القرطاس، اي حاجه. هذيك ملي مشينا في جلس فينا، بداو كيتيري، بدا بنادم بدا غير كيطيح بحال الشكل اللي قلت لك ديال الزرزور، بحال اللي كتصيد على شي حاجه، كتلحقها موجوده، كتبقى غير تيري كطيح. من تيرينا انا كضربوني للرجل، ضربوني للرجل، ها يا خوتي، ضربوني بقرطاسه للرجل. من ضربوني للرجل درت راسي انا ميت، عمرت شي خمسة الحفنات وحطيتهم في قلبي ودرت عليهم الغبره، حفنات ديال الدم، درت عليهم حفنات ديال الدم، درتهم في قلبي بالله زعما انا ما مضروبش في رجلي، مضروب بالله راني في قلبي، فهمت؟ بحال يعرفوني انا راني مت وانايا راني حي. من جا لعندي هكا، تخيل معايا، انا شفت واحد حدايا دار راسو ميت وضربو بواحد زرواطه فيها الضو، ضربوه وقال اي عرفو مازال حي، وكيعطيه طبعه بالقرطاس، ضربو الراس وقتلو. من ضربو الراس وقتلو، انا شنو درت؟ درت راسي قلت شوف، قلت انا الا هضرت ولا قلت شي حاجة راه هادي هي التاليه، ما نعاودش نشوف والديا، ما نعاودش نشوف بزاف د صحابي، بزاف ديال الحوايج. انا تم دايز من حدايا ضربني لا فينا ها هي الفخذ، ها هنا ضربني بهذيك ديال الضو. سبحان الله العظيم، ربي مازال محتاجني ومازال باغي يطول لي عمري. ما قلت لا اي، ما قلت لا احد سلف، بقيت صابر، بقيت صابر ومت مع الموت. بنادم طايح ميت ومت معاه. ملي مشاو هما يجيبوا الطوموبيلات ويهزوا داك الموسى ويديوهم لواحد الفيلا مهجورة تما واقرب، وهذيك الفيلا قريبه فين قتلوا خوتنا. المهم المغاربه، انا والدري صاحبي، انا كنت فاسو على واحد الريبة بحال ما يسقاش، على واحد الحافة بحال ما يسقاش. جا هو تهرس مسكين مركب سو تفك من رجلو من جهة الشوفيه. هي هذيك نوض الدري صاحبي، انا مضرب بالقرطاس والدري صاحبي ما كيقادش يزيد بجوج رجلين، هو راه مرس من الاخرى ومفك من الاخرى. بقيت غادي جرانا بهاد الرجل هادي راه باخر، اما هادي اخويا دابا ما كنحش فيه. بقيت غادي جرب هاد اليد هادي ومشينا لواحد الفيلا، قلنا زعما نرتاحو شي شوية. باش مشينا دخلنا هذيك الفيلا، حنا بغينا نجلسو ونرتاحو، بغينا نجلسو ونرتاحو. جا دخلنا تماك، كندخلو اخويا كنلحقو عيالات صغار، عيالات كبار معاهم بناتهم صغار، دراري شباب شابات، راجل قد با قد عمي كدا، كلشي ميت. شي 100 واحد يا خويا قتلو تما. هي ديك قلت للدري صاحبي، قلت له شوف، قلت له يلاه خويا نهربو ما نجلسوش كاع. قلت له صادق، قلت له تا ثانية تا ثانية، قلت له ما نجلسوش. المهم مشينا هربنا، مشينا بقينا. المهم كنباتو في واحد الفيلا ديال واحد الكاوري، داير واحد الجردة تما الكرموس، التفاح، العنب. مشينا بتنا فوق واحد الشجرة ديال الكرموس، بقاو لي هاربين حنا من الموس، حنا راه هاربين من الموس. مشينا طلعنا فوق ديك الشجرة ديال الكرموس، بقينا بايسين فيها حنا 3 ايام، انا والدري صاحبي. كنا تماك بتنا 3 ايام، ومع 6 الصباح كيكون مازال، المهم عاد بدا كيصبح الحال، كنوضو وكنخرجو. هذاك مول الفيلا الى لقانا تماك في هذيك الفيلا، في هذيك الجرده ديالو، هو تا هو كاوري، قال لي السر يقتلك ولا حنا راه هربنا من الموس وما بغيناش الموس. هي هذيك مشينا كنفيقو بتنا تماك 3 ايام. مسكينه واحد البنت تماك، بنت الفنادق الله يعمرها، هي اللي مشات مسكينه غرزت لي وحيدوا لي القرطاسه، وهي اللي مسكينه خرجتني للمغرب وعطاتنا مسكينه الله يعمرها سلعه ديك عطاتنا. المهم. عطاتنا المهم مسكينه شي 40,000 ريال، انا والدري صاحبي. المهم كلينا قصينا باش خرجنا للفنادق، فينا الجوع كلينا. تخيل معايا واحد المراه مسكينه، الله يعمرها سلا، هذيك المرأة مازال غنمشي تماك وغنسول عليها، نقول لها خالتي الله نتيا بحالك كاينين ولكن قلال. هي هذيك مسكينه جابت لنا قصعه ديال الطعام كلينا، بنسا جابت لي واحد الشطيطه، واحد الدواء، درت لي الدواء برجلي مع تماك في سبسه. ما تقولي لا شوكه ما داروا لي حتى باغي غرزولي وطلقوني بحال شي حاشاك، بحال شي حمار، بحال شي كلب، سير رجع بحالك انت راجل. دوكا قال ديك البنت مسكينه تكسبتي اللي خرجتني من السبسه. المهم باش وصلنا للفنادق اخويا، لحقنا شي معامله هنا في المغرب بوحديتا، خرجنا تماك. نقول لك السيام ما كليناش اخويا، جابتنا قصعه الطعام انا ثلاثه بينا ديال الصحاب. هذيك قصعه الطعام ردينا لها اخويا غير معانا، هذيك ما خلينا حتى حاجه. باش جينا لهنايا مشينا للطبيب، قالوا لي واش دقوا لك ليبرا، واش داروا لك شي حاجه؟ قلت لهم راه غيغرزوا لي، حيدوا لي القرطاسه وطلقوني. قلت لي واحد البنت، قلت لي شوف اختي، واحد البنت فرمليه فتحت لي هادشي هذا وبغات تداوي لي، بغات nettoyer. من درتها فتحتها تمت غاديه هاربه. قلت لي بقيت كتعيط لها صاحبتي، كتعيط لها المهم بالسميه ديالها. عيطت لها جات لعندها، قلت لها شوفي اختي، قدامي انا كنسمعها. قلت لها شوفي اختي، قلت لها انا الدري انا بحالي راه ما عمري شفت انا بحال هاد الحاله هادي. قلت لها شوفي اختي نتيا راكي المهم صباره وتعاوني معاه، المهم nettoyer له رجليه وديري له الفاصمه وديري له الابره وديري له اي حاجه قالها لك. بياد اخويا اش نقول لك، انا ملي وصلت للفاس بحالي راه وصلت شي بلاصه، بحالي راه شي بلاصه لقيت فيها راحتي، لقيت اي حاجه هنا في فاس. المهم الماكله ما خصوش دابا الحمد لله، شبعان مقاوي اي حاجه. حنا اخويا مشينا النهار الاول، مشينا حنا ب 15 بينا، قلنا نصوفي والدينا. المهم نصوفي والدينا، ما فهمتي، اي واحد كيبغي يصوفي راسه. قلنا الله يا ديك الله ربي يسهل علينا، نمشيو تما كنصوفي والدينا، نديرو اي حاجه، نخدمو على راسنا، نجيو لهنا للمغرب نديرو مشروع، نديرو وليداتنا، نديرو اي حاجه. اي راجل كيبغي هادشي هذا، كيبغي يصوفي والدي، كيبغي مشينا اخويا تما كنقول لك لقينا واحد، المهم بالرجل اخويا ما فيهمش تماك الانسانيه ولكن قلالين فهاديك ال principe. انا كنهضر لك على ال principe، اما خليه سبسه ابا سبسه بزاف، هي سبسه كبيره، ولكن انا كنهضر لك على الحومه ال principe اخويا. تماك الناس خايب اخويا. انا كننصح الشابات والشباب المهم لا يسمعوا هذا الفيديو هذا، كنصحكم اخوتي، بغيتي تمشي لطاليان، بغيتي تمشي لاوروبا، اي بلاصه في اوروبا، سير اخويا بال passeport ديالك، خدم على راسك كدا هادي، ريقل شي حاجه. المهم جماعه مصاريف، خدام خدام، ماشي ما تخدم، ماشي تمشي بنادم تما كينعاس ويعطيها غير الناس ويقول لك راني في اوروبا. خرج مشي بشي contrat، يخدم على راسات. انا اخويا كنهضر لك على راسي والله يعطيوني تماك، واخا تكون الفلوس تماك غير مرميه ما نوليش نمشي للسبت. انا راه هربت اخويا من الموت، هربت منه.